الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. الصراحة البارح في الليل كنت حطيت واحد الفيديو، ولكن خرج كامل مضبب، ما عرفتش علاش الصراحه، ما عرفتش واش من المونتاج. ممكن الاخت تخلينا صوره؟ قلت لك انا غادي نشوف دابا واش غادي تهضر. المهم كيف قلت لكم، يعني داك الفيديو جا مضبب، ما عرفتش علاش، مع العلم انني زعما عندي تليفون زوين باش كنصور. ما عرفتش واش في المونتاج ولا شنو. بنتي، واحد الدقيقة عافاك كنصوروا. قلت لكم ما عرفتش الصراحة واش من مونتاج ولا واش وركت على شي حاجة في المونتاج ولا ما عرفتش. المهم الصراحة ما عمري زعما جاني شي فيديو بحال هكاك مضبب. المهم ما علينا، الا كنتو باغيين les produits نعاود نحط لكم فيديو اخر ديالهم، ماشي مشكل. المهم انا عارفه دابا المشاهدة غادي تكون طايحة هذا الفيديو هذا الاول هذا، لانني دابا راه علينا عامين ما بقيتش كنحط فيديوهات بحال كي كنت في الاول. يعني تبارك الله كانت القناة بدات كتطلع، ولكن تكاسلت مع الولادة وداك الشيء، تكاسلت. هدي على اختك وهذا ما كان. المهم خليكم معايا في هذا النهار هذا وغتشوفوني شنو غندوز معاك. غندوز هذا النهار، ندوزو معاكم داكشي كاع اللي درت فيه، غتكونوا معايا فيه، سوا دخلت سوا خرجت غادي تكونوا معايا. خليكم معايا. ايوا اجي اختي دابا تجمعي معايا هاد الروينه. الصراحة بيت النعاس ما كنعسش فيه، لان كتنعس فيه غير اسراء. دابا كنعسو حنا في الصاله، كنفرشوا في الارض، يعني الغالبية ديال الناس دابا تيفرشوا في الارض. ايوا دابا غادي نجمع غير داكشي قليل. الصراحة كندير داك ال coiffeuse تما باش هي تتنعس هنايا، كنحط لها ناموسيتها. خليكم معايا. هنايا راني حليت الشراجم وخليت الارض تنشف مزيان مزيان مزيان، عاد غادي نفرشها وهانتوما معايا. وهنايا الصراحة من بعد ما ساليت ضربت فيه في البيت مزيان وخليته ينشف، وحليت الشراجم باش هكا البيت كيتهوى. صراحة ما كنحلش الشراجم بزاف، كنحلهم غير واحد ساعتين بحال هكاك وكنسدهم، لان كاينه الغبرة دابا تدخل. الناس اللي ساكنين هنا راه عارفين، قالوا يمكن شي حمام تيتبنى هنا en face معانا، وراكو عارفين الروينه كي كتكون داك التراب ديال الحفير وداك الشيء، يعني كلشي كيدخل الديور لما سديتي الشراجم، يعني خاصك غير تخليه يتهوى غير شوية من بعد صافي يتسد. صراحة ما كرهتش هادوك، نشري دوك الحجيرات البيضين ونديرهم في هذاك ال pot، في هذا ال pot هذا الاحمر هذا، باش كيعطيو هكا الديكور. صراحة انا كنحماق على شي حاجة سميتها الغرس، وانتم عارفين الناس اللي متبعيني عارفين déjà كنحماق على الغرس. داكشي علاش انا اللي كنعتني به بيدي الصراحة، لا اللي حدا الباب ولا اللي في الشراجم ولا اي غرس. الصراحة كنبغي نديرهم في الارض، ولكن عندي بنتي ما تتخليهمش تبارك الله ما شاء الله. التراب كيسحب لها والشكلاط كتبقى تاكلو، راكو عارفين. وهذا ما كان. هنا راني كنهضر معاكم ولكن كان الصداع وكانت الموسيقى، يعني غادي يضربوا لي الفيديو بال copyright. داكشي علاش قلت اللهم نحيد الصوت، ونيت كان الصداع، يعني حتى ال qualité ديال التصوير غادي تكون zéro. وهنايا من بعد ما جمعت البيت ديال الكلاس حتى هو. المهم انا كنشارك معكم داكشي اللي كنعرف ندير، نتوما تبارك الله ما شاء الله كل وحده حادقه في دارها وكل وحده متوله في دارها، ولكن دابا كنبغي نشارك معكم روتينات كما قلت لكم باش ما يمشيش ليا AdSense، لان عطاوني بالله غادي يمشي ليا. داكشي علاش قال لك الا ما رميتيش شي فيديوهات في هاد الشهر غادي نحبسوه. ايوا هذا ما كان. داكشي علاش راني كنرمي دابا في الفيديوهات. هنايا كيف قلت لكم كنت كنشرح لكم، تنقول لكم الطابله كنحيدها على حساب بنتي، ومنين زعما كتحمس في اللعب وداكشي كنعاود نرجع الطبلة كنكحزها لداك القنت. نتوما عارفين الدراري الصغار، وحتى هذيك الصوينيه اللي حاطه فوق الطبلة مرة ملي كتنساها راه كنخليها، ومنين كتتهبش فيها راه زعما كنحيدها غالبا، تنحيدها وكنديرها فوق البلاكار الصبابط. وهنايا من بعد ما دخلوا ليا الكوزينات هي شوف كردوها ليا بالكيكه ديال الشوكولاط في الارض والروينه. هنا خرجتهم الصراحة للبيت باش حطيت لهم اللعاب ديالهم باش يلعبوا، ومشيت باش نكمل الجميع ديالي كما قلت لكم. هنا دخلت صراحة ما مشيتش للكوزينه نيشان، دخلت للحمام لان الحمام هو الاول. تنحاول بعض المرات كنسبقو هو الاول كاع على الدار. اليوم خليته هو تالي، زعما ماشي تالي ولكن المهم صافي. هنا دوزت على الحمام هي تدويزه خفيفة الصراحة، ملي كيكونوا الناس قلال في الدار ما كترونش دغيا تتجمع. وهذا ما كان. هنا راني ساليت الجميع ديال الحمام. الصراحة بغيت ناخذ شي طابيات للحمام وناخذ شي فيطات، ولكن المهم ماشي دابا، مازال ما لقيتش داكشي اللي بغيت. ان شاء الله غادي النهار اللي ناخذهم غادي نشاركهم معكم. وهنا راني كنتصنت للشلحه، راه قلت لكم هنايا في هاد القيطه قلت لكم رجوع للاصل فضيلة. هنايا شفتوا بنتي كيف قلت لكم تبارك الله طلعت فوق الطبلة كتلعب، يعني صافي حيدتهم من تما وجبتهم لهنايا. وكنت كنقول لكم بالله هاد اللعيبة هادي زعما كنحطها تما حيت كتعطي الريحة في الدار ملي كتكون في الدخلة ديال الباب، ماشي مشكل حتى فوق الصبابط راه كتعطي الريحة. وهذا ما كان. هنايا راه قربت نسالي الجميع صافي. دخلت للكوزينه هي اللي كانت بقات ليا صافي، حيدت ليها الصنيديله ديالها شوفي نشيرات بها صافي. من بعد غادي نجمع الروينه ديالي وغادي ندير لهم الغديوه ديالهم. من بعد غادي يجيني programme باش نخرج انا وصاحبتي نمشيو لشارع الثوب. هنا كنصحكم بهاد الطبيله زوينة الصراحة، كنت خديتها دابا شي 3 شهور اكثر، لا شي 5 شهور هادي باش خديتها ولا اكثر ما عرفتش. المهم فيا فاش كان البرد والشتا بزاف، خديتها ب 200 درهم الصراحة غزاله بزاف. والكريسيات ديالها بالنسبة للبنات اللي ساكنين هنا راه كاين عندها داك مول 5 دراهم اللي كاين في التجهيز ديال بيتي. هنايا من بعد كيف قلت لكم راني كنهضر معكم هنا، قلت لكم المعان انا ما كنسبقهمش، نتوما عارفيني كنمسح ال potager ب جافيل كنقي الدنيا، ولكن المعان تنخليهم هما اخر حاجة، لان كنحاول انني نسيق الارض زعما نجفف الارض باش تكون نقية، باش الوليدات ملي كيبقاو ينقزوا ويمشيو فوق اللحوف ويمشيو فوق الزرابي ما تيتكرفصوش. وهذا ما كان. هنا راني كنجفف صافي، ما قلعتنيش يد وحده، حطيت التليفون وكملت التجفيفه. وهذا ما كان صافي. انا كي قلت لكم حبست ال audio باش نرتاح شوية. قلت لكم هنا من بعد ما ساليت التجفيفه غادي ندوز باش انني نغسل المعينات كيف قلت لكم. من بعد غادي ندير الغدا. صراحة انا كانت شي الوحدة ونص تقريبا، ما عطيتش الغدا بكري لان جمعت سبقت الجميع هو الاول عاد رديت الغدا. صراحة ما كنحملش نجمع فوق، نطيب فوق الوسخ، كيعجبني نجمع الدنيا عاد نطيب، هذه هي عادتي. هنا تقريبا تغدينا مع ديك 2:30 3 تقريبا، لقاتني مغديه بناتي ومغديه، وخرجنا لشارع الثوب كيف قلت لكم انا وصاحبتي. من بعد ما تغدينا خرجنا لشارع الثوب. عجبني الصراحة هذا خديته من البال، ما عرفتش واش 10 دراهم ولا بشحال خديته. خديت لبنياتي هاد اللعاب، خديت خبيز والربيع، وخديت هاد les pots هادو الصراحة عجبوني ب 13 درهم الواحد، وخديت هاد القصيريه وجوج طعيرجات لبنياتي صغيورين صراحة عندهم طعرج، عندهم شي 4 طعارج، هادو خديتهم ليهم غير زعما هكا باش نحطهم فوق الفاكهة. وهذا ما كان. كنتمنى الفيديو ديالي ما يعجبكم. السلام عليكم.